كان هناك طفل اسمه أحمد يستعد في الصباح للذهاب إلى المدرسة. كان في عجلة من أمره، حمل حقيبته وركض نحو الباب. نادته أمه قائلة: انتظر يا بني، خذ الدعاء أولاً. توقف أحمد وابتسم قليلاً، ثم رفعت أمه يديها وقالت: اللهم وفقه واحفظه بحفظك وكن له ولياً ونصيراً. نظر أحمد إلى أمه بعينين مليئتين بالمحبة، ثم خرج. وفي الطريق مرت سيارة قريبة منه فجأة، لكن الله نجاه ولم يصب بأذى. بدأ قلبه يخفق بسرعة، وتذكر فوراً دعاء أمه في الصباح. وفي المساء عاد أحمد إلى البيت، فوجد أمه جالسة عند الباب. قال لها: أمي،